هاد الطير الأحمر تحته بيض. تحته بيضتين، طيرته برا. هي الطيرة فحلة، هاد كمان تحتهم بيضتين. كما شفتوا هي بيضتين. في جوز برا. هي الطيرة فحلة الأحمر، وهدول الجوز ملتقيات جديد لسه ما باضوا، بدهم يعني.